هالميلاد عند خوري هوم في شي عم بيصير، مع كل هدية هدية ببلاش، العروض روعة والأسعار تحكي عن حالها. وحدة من 4 هيونداي i10 ممكن تصير إلك شو ما اشتريت من هايسنس، وهدية أحلامك صارت عنا وبسعر ما بتحلم فيه. وإذا احترت ما إلك إلا بطاقة الهدايا، بس السنة كبرنا لتلاقي عنا كل شي بيخطر عبالك، وعنك نحن منوصل لك الهدايا عبيب بيتك بنفس النهار. وعلى فكرة فيك تعمل shopping online عند خوري هوم، كل شي معقول.